قالوا أئنك لأنت يوسف قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا. الله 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 ما شاء الله ما شاء الله. قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا. الله الله الله. قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. سبحان الله سبحان الله. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. الله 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 الله. قال لا تثريب عليكم اليوم. الله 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 ما شاء الله. لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم. الله الله الله. وهو أرحم الراحمين. الله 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 الله. قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم. الله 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 الله. وإن كنا لخاطئين. قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. الله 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 الله. قال لا تثريب عليكم